امبارح حطيت بوست على الفيسبوك وسألت اصحابي يعني ايه فيمينيزم او يعني ايه نسويات. وبصراحة جالي تعليقات كتير، لكن كان في تعليق واحد بس هو اللي وقفت عنده شوية. الحضارة الرومانية واليونانية من أقدم الحضارات، وكلمة حضارة دي يعني نظام اجتماعي مستقر مهتم بالأخلاقيات والفنون زي ما بيهتم بالأمور الاقتصادية والسياسية. المهم إن في الحضارات دي كانت المرأة بتتعامل على إنها مخلوق أدنى من الرجل، ملهاش حقوق، كانت بتوصل إنه يقدر يبيعها ويشتريها حرفيا، كانت كائن ملوش روح، أقرب للشيطان من إنها تتعامل كبشر. أما في حضارات شرائع الهند القديمة فالوباء والموت والجحيم وسم الأفاعي أهون من المرأة، وبرضه المرأة كانت مملوكة لجوزها اللي هو سيدها، وحق المرأة في الحياة بينتهي بمجرد وفاة زوجها، فلما بتشوف جثته وهي بتتحرق قدامها لازم ترمي نفسها في النار معاه، بتموت فيه حرفيا، ولو ما عملتش كده بتلحقها اللعنات. وفي زمن النور الفلسفي اليوناني فلاسفة كتير اتكلموا عن المرأة. أفلاطون مثلا اللي بينسب ليه الحب الأفلاطوني الجميل كان واحد من اللي اعتبروا المرأة مخلوقة من أرواح الرجال الشريرة أو الرجال المجانين، وعلشان كده ما كانش عنده ثقة في إن المرأة حتى تكون مسؤولة عن تربية الأبناء، لأن المجتمع محتاج رجل قوي وشجاع وحكيم. مش بس كده، ده لما كان بيجي يتكلم عن المرأة في كتاباته كان دايما بيتكلم عنها مع العبيد والأطفال والحمقى والمجانين، وأحيانا كان بيتكلم عنها مع البهايم والحيوانات. طيب سيبك من أفلاطون، أرسطو ده المعلم بتاع الإسكندر الأكبر قال إن المرأة مجرد وعاء للإنجاب والخدمة في البيت، لأن اللي بيحكم الأسرة والمجتمع لازم يكون كائن عاقل، فلازم يكون راجل، وبناء عليه فالنساء والعبيد اللي مصيرهم يعيشوا محكومين طول العمر مفيش داعي أصلا يكون عندهم عقل وحكمة. ومن العصور اليونانية للعصور الوسطى في أوروبا، وبالتحديد في القرن السادس عشر، واللي كان بيعتبر من أسوأ الفترات سواء على الرجالة أو الستات، وده بسبب ان الكنيسة الرومانية الكاثوليكية وقتها كانت بتعاقب العلماء والفلاسفة واي حد يخالفها بعقوبات عجيبة، قطع اللسان، الحرق، الاعدام، وده بعد اتهامهم بالهرطقة والكفر. وبالنسبة للنساء تحديدا فكانوا بيعتبروا كائنات منبوذة ملعونة في الكتب السماوية، ده على حد زعم الكنيسة والكهنة، وانها السبب في الخطيئة الاولى اللي خرجت العالم كله من الجنة، لدرجة ان حصل اجتماع في فرنسا سنة 586 ميلادية لتحديد وضع المرأة وإذا كانت تعتبر إنسان أو لا. وبعد نقاش طويل قرروا إن المرأة إنسان ولكنها مخلوقة لخدمة الرجل، لدرجة إن البرلمان الإنجليزي أصدر قرار في عصر هنري الثامن يحرم على المرأة إنها تقرأ العهد الجديد. وبسبب النظرة الدونية دي للمرأة وصلت الأمور إن في إيطاليا مثلا اخترعوا حاجة اسمها حزام العفة، وده كان عبارة عن أداة من الحديد بتقفل على حوض المرأة، وبيستخدمها جوزها لما يكون مسافر عشان يضمن إنها مش هتخونه أو محدش هيلمسها في غيابه. يقفل وياخد المفتاح معاه وعادي بقى، يغيب شهر، شهرين، سنة، سنتين، مش فارقة معاه. يا مؤمن دي بريطانيا كان فيها سوق الرجالة اللي زهقت من زوجاتهم بيروحوا يبيعوهم هناك، عشان الستات مزعجين او عشان الرجاله مش قادرين على تكاليف المعيشه، وعشان بيع الست ارخص من تكاليف الطلاق. والقانون الانجليزي حدد ثمن الزوجه ب6 بنس، وفضلت الاسواق دي موجوده لحد سنه كام؟ لحد سنه 1930، يعني من كام يوم. طبعا مش كل الرجاله كانت بتعمل كده، المراه المزعجه او المراه اللي بتنشر الاشاعات والنميمه بين الناس كان ممكن زوجها يعاقبها بحاجه تانية اسمها لجام التأنيب او سكولز بريدل، قفص حديد كده كان بيتحط على دماغ الست، وفي اجزاء حاده بتمسك اللسان عشان الست ما تعرفش تتكلم، وكمان كان ممكن يتربط بحبل او بسلسله ويمشي بيها في الشارع زي الكلب. انا اسف والله، الكلام ده كان بيحصل في بريطانيا. وفي بريطانيا برضو فضلت النساء لحد سنه 1850 ملهمش اي حقوق شخصيه. ومع الثوره الفرنسيه والنهضه الصناعيه الاوروبيه في القرن ال18 المجتمع اصبح مصنع كبير ومحتاج ينتج اكتر عشان يبيع اكتر ويكسب اكتر، فاحتاج المجتمع لأيدي عاملة جديدة، وكان اسهل حل بالنسبة له تشغيل النساء، عمالة رخيصة ومتوفرة وسهل يتأثر عليها. يعني هي ما هتصدق نضحك عليها بقى بكلمتين ونقول لها المساومة بين الرجل والمرأة والكلام الجميل ده عشان نعرف نستغلها كويس. وفعلا شغلوا اكتر من 70 مليون امرأة في امريكا واوروبا في اسوأ الوظائف،
مصانع ومهن يدوية وحتى مناجم الفحم، والأجور غير منصفة إطلاقا، مع طبعا الاستمرار في إهمال التعليم والصحة وبدون أي نظام لحماية الحقوق. وبسبب الظروف دي بدأت تظهر حركات تنادي بحقوق المرأة. بدايتها كانت بتطلع من فرنسا، في مثلا كتاب اسمه مدينة السيدات للشاعرة الفرنسية كيغستين دو بيزان، اللي دفعت فيه عن حقوق المرأة في مواجهة الرهبان ورجال الكنيسة وكلامهم عن احتقار المرأة. وبعد كده بدأت المطالب بحق الملكية الفردية للمرأة تزيد، وبدأت بعد كده المطالبات بحق التصرف في الأملاك، لأنها أصلا كانت ما بتتملكش أي شيء. وفي سنة 1791 نشرت الكاتبة الفرنسية أولامب دي جوج بعد سنتين من الثورة أول إعلان لحقوق المرأة، واللي بسببه اتحكم عليها بالإعدام بالمقصلة بتهمة مناهضة الثورة، وده كان سنة 1793. وتعتبر فعلا بداية الحركة النسوية أو الفيمينيزم سنة 1792 بسبب كتاب اسمه الدفاع عن حقوق المرأة، كتبته ماري وولسون كرافت. ومن هنا بدأ الموضوع ياخد دعم عدد من الرجال الأوروبيين المعروفين، وكان أشهرهم الفيلسوف الإنجليزي جون ستيوارت ميل اللي دافع بقوة عن الحقوق المشروعة للمرأة. وفضلت المطالبات تزيد واحدة واحدة لحد ما وصلنا للقرن العشرين، وبدأ استغلال الموضوع بشكل سياسي وبصورة أسوأ زي ما حصل في النزاعات بين الحركة الرأسمالية والحركات الشيوعية. وبدأت تطلع أنواع وأنواع من الحركات النسوية، نسوية ليبرالية واللي شايفة أن الحل هو تغيير القوانين والسياسات بشكل يضمن حقوق المرأة، ونسوية راديكالية أو أصولية ودي شايفة أن النظام البطريركي هو اللي أعطى أفضلية للرجل على المرأة، فلازم يستبدل النظام ده بنظام عادل. وبعدين نسوية ماركسية واللي شايفة أن الرأسمالية أهدرت حق المرأة في الأجر العادل. وبعدين نسوية لا سلطوية واللي شايفة أن مفهوم الأسرة والتعليم وتقسيم الأدوار بين الجنسين غلط ولازم يتغير. ونسوية لا دينية اللي شايفة أن الدين مصدر لاضطهاد المرأة، وغيرها كتير من الحركات اللي أصلا بتتعارض ما بينها وما بين بعضها. يعني بسبب التاريخ الطويل من القهر والكبت والاضطهاد اللي تعرضت ليه المرأة في الغرب، وبسبب التلاعب السياسي بملف حقوق المرأة، لقت المرأة نفسها في دايرة مفرغة، تكسب حق تخسر قدامه حقوق تانية، تسعى للحرية تلاقي نفسها في قفص أكبر من العبودية. المعطيات اللي احنا بنتكلم عليها دلوقتي أصبحت أم وأب بيشتغلوا طول اليوم ما عندهمش وقت لتربية الأولاد، ومن ناحية تانية الأولاد أصبح عندهم قوانين تساعدهم على الاستقلال من سن صغير عشان تدعم الأسرة في إنها تكون أكتر إنتاجية. كله يلا يشتغل بقى ويدفع الضرايب. وفي تقرير للبي بي سي 45% من الأبناء في بريطانيا بيستقلوا عن الأسرة قبل سن 16 سنة، يعني البنت أو الولد يسيبوا البيت ويروح كل واحد منهم يعيش لوحده أو مع البوي فريند والجيرل فريند. وكنتيجة للتفكك الأسري ده بتتعرض الفتيات الأوروبيات في مرحلة الطفولة والمراهقة لكتير من الممارسات الغلط، سواء في البيوت أو المدارس أو النوادي أو حتى الأماكن العامة، واللي بسببه بتعاني البنت من الأمراض النفسية اللي بتستمر معاها طول حياتها. وبما إننا النهاردة بنتكلم عن المرأة، فخلينا نركز على حياة البنت اللي بعد ما بتسيب البيت وعشان تقدر تصرف على نفسها بتضطر تشتغل أي حاجة تجيب منها فلوس. بتضطر بقى الوظائف بأجر بسيط مش محتاجة مؤهلات علمية زي عاملات المطاعم الصغيرة أو البارات. والإحصائيات بتقول إن 89% من عمال النظافة والخدم من النساء. وبسبب الطموح والانفتاح اللي بقينا فيه بقى البديل للوظائف اللي ملهاش مستقبل واللي ربحها ضعيف كتير منهم بيلجأ لوظائف بتعتمد على استغلال المبتذل في أماكن زي النوادي الليلية أو في الإعلانات، وانتهاء بممارسة الرذيلة والإباحية. ولو مش قادر تتخيل حجم الصناعة دي قد إيه، فالدخل المالي اللي بتحققه مؤسسات الدعارة في أمريكا لوحدها بيتعدى 20 مليار دولار سنويا، يعني 6 مرات أكتر من أرباح شركة إيرباص للطائرات. وفي بنات بتكون عايزة تدخل الجامعة أو بتكون في الجامعة فعلا ومش عارفة تشتغل وتذاكر في نفس الوقت، ومفيش حد يصرف عليها. فطلعت اليومين دول حاجة جديدة كده اسمها شوجر دادي أو شوجر بيبي، واللي من خلاله يقدر الراجل الشغال اللي عنده وضع مالي مستقر يخلي واحدة من بنات الجامعة تيجي تعيش معاه، هو يصرف عليها وعلى جامعتها وعلى حياتها، وهي تديله حنان من اللي أنا مش حاسه بقالي زمان. واللي بتقدر تفلت من الكلام ده وتلاقي فرصة في وظيفة محترمة، لأن 97% من الوظائف المرموقة بيشغلها الرجال فقط، بتحتاج إنها تشتغل ساعات طويلة، وده بيحرمها من الاهتمام بحياتها الشخصية عشان تقدر تحقق التميز والنجاح العملي. فغالبا ما بيكونش عندها فرصة تستقر وتكون أسرة من الأساس، وبتكتفي بقى بالعلاقات العابرة والغير جادة. وفي تقرير نشرته صحيفة ديلي ميل البريطانية، كل سنة في أكتر من 1.4 مليون عملية إجهاض في بريطانيا،
وربع الأمهات دول سنهم أقل من 20 سنة. وفي إحصائية تانية شبهها كده في أمريكا، 1.5 مليون طفل سنويا بيتم قتله من خلال عمليات الإجهاض، وتلت الأمهات دول أقل من 20 سنة. دي الأرقام المسجلة، وبنتكلم بس عن أمريكا وبريطانيا. انت متخيل في كام طفل بيموت كل سنة في الغرب كله؟ غير طبعا الأولاد الغير شرعيين، غير السنجل ماذرز وغيرهم. ولأن دي تعتبر تكلفة ضخمة على أي دولة، غير طبعا تكلفة رعاية الأبناء الغير شرعيين في الملاجئ، فبعض الدول الأوروبية بتشجع البنات في سن صغير على استخدام وسائل منع الحمل لدرجة توزيعها على الطالبات في المدارس. في أسبانيا مثلا 93% من النساء بيستخدموا وسائل منع الحمل، والأغلبية العظمى منهم مش متجوزين أساسا. وفي بريطانيا دراسة بتقول إن كل أسبوع في 170 فتاة بتحمل خارج إطار الزواج. كل الحقوق اللي طالبت بيها المرأة الغربية في رحلتها ولسه بتطالب بيها لحد النهاردة، الإسلام قدمها من 1400 سنة من غير حتى ما تطالب بيها النساء، بدون طلب، بدون ثورة، بدون جمعيات نسوية، وبدون عضوية برلمان. الإسلام اداها حقوقها كلها تكريما ليها إنسان ليه دور كبير في الأسرة، وإن المساواة في الحق في التملك وحق الكسب بين الرجال والنساء مبدأ عام. الكاتبة البريطانية والناشطة النسوية آني بازنت قالت إنها كتير كانت بتفكر في قد إيه المرأة في الإسلام أكثر حرية من الغرب، وقد إيه الإسلام بيحمي حقوق المرأة أكتر من الديانات التانية، وقد إيه كانت بتقف عند نقطة إن الحقوق اللي لسه واصلة ليها المرأة الغربية من 20 سنة الإسلام أقرها من اللحظة الأولى. وقالت لورا فاشيا فاليري في كتابها دفاع عن الإسلام إن بكل التقدم في الحقوق اللي وصلت ليه المرأة في الغرب النهاردة، إلا إن مركزها يعتبر لسه أقل من المرأة المسلمة في العالم الإسلامي. وخلينا أديك مثال واحد من ضمن أمثلة كتير. لحد فترة قريبة كانت المادة 217 من القانون الفرنسي بتقول إن المرأة المتزوجة حتى لو كان زواجها قائم على أساس الفصل بين ملكيتها وملكية زوجها، لا يجوز لها أن تهب ولا أن تنقل ملكيتها ولا أن ترهن ولا أن تملك بعوض أو بغير عوض بدون اشتراك زوجها في العقد أو موافقته عليه كتابيا. ومش بس حريتها المالية، لا دي حتى بمجرد ما بتتجوز بتفقد اسم عيلتها وبتاخد اسم الزوج، على عكس الحقوق المدنية المكفولة للمرأة في الإسلام. والمفكر الفرنسي المعروف جوستاف لوبو بيقول: عايز تعرف تأثير القرآن في موضوع حرية المرأة؟ شوف كان وضع المرأة إيه وقت ازدهار الحضارة الإسلامية. وكلام المؤرخين بيوضح قد إيه الحقوق اللي أخدتها النساء المسلمات من زمان يدوب اللي وصل ليها دلوقتي النساء في الغرب. وفي النهاية قال إن الإسلام هو أول دين رفع شأن المرأة. ومن ضمن الحقوق اللي بتسعى ليها النسويات في الغرب الحق في السلامة الجسدية. إيه ده؟ هما مش متحضرين وما عندهمش عنف جسدي، واستهدى بالله بس شوية واشتري مني. الصورة الذهنية اللي مرسومة عند كتير من الناس النهاردة عن الغرب إنه مجتمع متحضر وبيحترم الحقوق والحريات والشعارات الجميلة الرنانة دي، لكن في الواقع الأمر مختلف شوية حسب الإحصائيات والدراسات اللي بتطلع من الغرب نفسه. فمثلا عندك 50,000 باحثة بريطانية قدموا احتجاجات شديدة على التمييز ضد المرأة في بريطانيا. وسنة 1990 أكتر من 130,000 حالة اعتداء جسدي وضرب ضد النساء، ده في أسبانيا فقط. وبالرغم من كده الشرطة أعلنت أن العدد الحقيقي للحالات مش أقل من 10 أضعاف الرقم ده. في أمريكا مثلا عندك 2000 فتاة بيتم اغتصابهم كل يوم، و400 منهم بيتم اغتصابهم من الآباء. وبرضه دي الأرقام المسجلة بس، والتقديرات بتقول إنها لا تتعدى ربع العدد الحقيقي. غير إن نص الحالات اللي فيها قتل عمد ضد النساء بتتم من خلال شركائهم أو أزواجهم. في السويد مثلا بيوصل عدد حالات العنف الجنسي لأكتر من 20,000 حالة في السنة. وفي ألمانيا بتوصل ل 34,000 حالة في كل سنة، و60,000 حالة عنف جسدي وجنسي في فرنسا بلد الحريات. ومن أجمل الآراء اللي وضحت الموضوع ده كان رأي الكاتبة فرانسوا ساجان، اللي قالت: خلال نظرتي لتجارب كتير من النساء أقدر أقول إن حركة تحرير المرأة ما هي إلا أكذوبة كبيرة اخترعها الرجال علشان يضحكوا على المرأة، وفي الواقع معظم النساء مش سعيدات. فملايين النساء في الغرب بياخدوا أدوية ضد الاكتئاب وبيكرهوا شغلهم وبيبكوا بالليل بسبب الرجال اللي خدعوهم وسابوهم. وقالت إن الأزياء الغربية مصممة أصلاً علشان تحسس المرأة إنها أحسن حاجة عندها هي جاذبيتها الجنسية.
وقالت عن المرأة المسلمة: انت حجر ألماظ ما فيهوش أي عيوب، فما تديش فرصة لأي حد إنه يضحك عليكي ويحولك لحجر تاني ملوش قيمة. واعرف إن كل اللي بتشوفيه في المجلات بتاعت الأزياء والمسلسلات والأفلام الغربية عبارة عن كذب وتدليس. واتكلمت كمان على لسان النساء الأمريكيات وقالت إنهم اتخدعوا لما اعتقدوا إنهم هيكونوا سعداء بالوظائف والمناصب والبيوت والأملاك والحرية في الحب لأي شخص يختاروه، وعرفوا إن دي مش حرية وإن ده مش حب، وإن الحب ملوش أي قيمة بدون إطار الزوجية الآمن. المرأة الحرة في الغرب لسه وعاء للإنجاب، مع حرمانها من حق الإنجاب. تقدر تحصل عليها بسعر رخيص وممكن ببلاش كمان في الملاهي الليلية، انترتينمنت بقى، زي بالظبط أسواق النخاسة في الجاهلية. المرأة الحرة في الغرب ما بتلحقش تربي أولادها، عشان كده لما بيكبروا بيسيبوا لها البيت وبيشوفوا حياتهم وما يعرفوش عنها حاجة، وبينتهي بيها المطاف في دار للمسنين لمجرد إنها تلاقي حد يهتم بيها في آخر أيامها. المرأة الحرة في الغرب عارفة إن شريك حياتها عمل علاقة مع من 7 ل 17 امرأة في المتوسط. المرأة الحرة في الغرب عارفة إن 42% من البريطانيين بيقيموا علاقة مع أكتر من شخص في نفس الوقت، وإن 50% من الأمريكيين و38% من الإيطاليين و36% من الفرنسيين بيعملوا علاقات غير شرعية. المرأة الحرة في الغرب عارفة إن في أكتر من 10 مليون أسرة تعولها الأم سنجل ماذر، وعارفة إن 65 مليون شخص مريض بأمراض جنسية ملهاش علاج بسبب العلاقات المتعددة. وكفاية أن أقولك إن أندريا ليفي رئيس منظمة أكتيف الأوروبية قالت: عندما يتعلق الأمر بالعنف ضد المرأة فإن أوروبا لا تزال قارة نامية وليست متقدمة. طب عارف المرأة الغربية بتشوف المرأة المسلمة والعربية إزاي؟ بتشوفها في رمضان صايمة، وبتنبهر جدا إن امرأة بتقدر إن هي تعمل كل متطلبات شغلها وتنتج على الرغم من الجوع والعطش. التزام رهيب المرأة الحرة في الغرب ما تعرفوش. بتشوفها محمية في زوج ما بيلمسهاش إلا بعد الجواز، بيراعيها ويوفر لها السكن والأكل واللبس والراحة بأمر الدين. بتشوفها متدلعة في بيت أب بيخاف عليها وبيربيها، ومع أخ بيحميها وبيدافع عنها، ومع زوج ممكن يقف في وش العالم كله عشان يحميها ولو حتى هيموت في المقابل. مجتمع ذكوري بقى، شرف نسائه هو شرفه، وعرض النساء عنده هو عرضه. شايفة وفاهمة بعد ما جربت الانحراف الغربي إن قوامة الرجل على المرأة المسلمة تكليف مش فرض سيطرة. شايفة بعينها الابن وهو والي على أمه، وفي نفس الوقت وهو بيروح يبوس إيدها كل يوم الصبح وما يتحركش خطوة بدون ما ياخد بركتها ودعاها. شايفة إن الجدة المسنة وهي عايشة في وسط أولادها وأحفادها بيراعوها وبيسهروا على راحتها في محاولة إنهم يردوا جميلها عليهم، وبرضه بيكونوا شايفين اللي هم بيعملوه مش كفاية. طب طالما حكاية النسوية وحقوق المرأة دي محققتش أهدافها في الغرب، هل إحنا محتاجينها في بلادنا العربية؟ خلينا نرد على الكلام ده من كلام المفكر الفرنسي روجيه جارودي، اللي قال إن القرآن إدى الحق للمرأة في التصرف في أملاكها بعكس التشريعات الغربية. فالسبب الأساسي ورا الكلام ده هو الإعلام الغربي الموجه، اللي أصبح واضح جدا إنه بيحاول يداري فشله في ملف الحريات بالكذب والتضليل على المجتمع الإسلامي والعربي، وبأنه يعرض نماذج من المسلمين اللي أساءوا فهم الدين أو أساءوا العمل به لرسم صورة ذهنية خاطئة عن الإسلام. في الحقيقة لو سألت غالبية النساء المسلمات مش هتلاقي عندهم أي مشكلة في مواضيع زي الحجاب والميراث مثلا، لأنهم عارفين إن طول ما هم في عصمة الأب أو الزوج أو الأخ فالرعاية حق من حقوقهم، وهياخدوه بدون ما حد يقرب من أموالهم. وعشان ما يبقاش كلام مرسل فخلينا أقول لك إن معهد جالوب للاستطلاعات عمل استطلاع للرأي واتنشر في صحيفة نيويورك تايمز، وكانت نتائج الاستطلاع اللي اتعمل مع أكتر من 8000 سيدة في 8 دول إسلامية مختلفة عن أكتر حاجة مش عاجباهم في الغرب. والإجابة اللي كانت أكثر تكرارا هي التردي الأخلاقي والاختلاط والإباحية. وأكبر دليل على إنصاف الإسلام للمرأة إن أكثر الغربيين المتحولين للإسلام من النساء، وده بسبب الحقوق أو خلينا نقول المنح الربانية من الله الأعلم بمخلوقاته سواء الذكر أو الأنثى. وزي ما قال المؤرخ والمفكر الإنجليزي هيربرت جورج ويلز: أي دين لا يناسب تطور المدنية يبقى فيه قصور، وإن الدين الحق
اللي لقاه متناسب مع المدنية والتطور هو الدين الإسلامي، لدرجة إن كتير من أحكامه مستخدمة النهاردة وبعد 1400 سنة، وهتفضل مكملة. بعد كل الكلام ده، هل فعلا الحركات النسوية وحقوق المرأة ادت للمرأة حريتها، ولا أيدتها بقيود أكتر وقللت منها وأهانتها أكتر؟ هل فعلا المرأة بقت حرة بلبسها وعلاقاتها وعيشتها اللي هي عايزاها، ولا كل ده كان مجرد فخ لاستنزافها أكتر، لكن تحت اسم الحرية بدل اسم العبودية؟ للأسف بعد معركة طويلة في طلب حقوق المرأة، لسه القانون غير قادر على توفير الحماية للمرأة. قانون أفسد فكرة الأسرة. المرأة مطالبة إنها تشتغل وتصرف، ففكرة وجود راجل في حياتها ما بقتش ضرورية. ولو حبت تخلف فعادي، يعني إنها تحمل بدون زواج أو حتى تتبنى طفل. ويا سيدي حتى لو اتجوزت، فالقيم اللي بتزرعها في أولادها هي القيم اللي اتربت عليها وعاشتها، وعشان كده في آخر حياتها ما بتلاقيش حد حواليها إلا الفراغ والوحدة، وبتستوعب إزاي ضاعت حياتها كلها في دهب صيني ملوش قيمة. آخر حاجة أحب أقولها لك إن من إنصاف الدين للمرأة إن الرسول صلى الله عليه وسلم أوصانا بالنساء خيرا وهو في آخر أيامه، وأمرنا بالرفق بالقوارير، وشبه النساء بالزجاج النقي الشفاف القابل للكسر. ومهما حاولنا ندور بره الإسلام عن قواعد وقوانين تحمي المرأة مش هنلاقي أعدل من أحكام الإسلام. الإسلام اللي أقر للمرأة الميراث على الرغم من أن الرجل هو المسؤول عن كفالتها، وادى للمرأة حرية التملك وحتى حقها في طلب الطلاق. دستور إلهي لم ولن يظلم المرأة، ولو في عيب في تطبيقه في أي زمن من الأزمنة فالعيب فينا احنا مش في الإسلام. وزي ما قال الكاتب عبد الهادي سعود السبيعي: دعوا الغرب في غربته واتجهوا للشرق في إشراقته، فليس في الغروب إلا الظلام وليس في الشروق إلا النور. لو عجبتكم الحلقة اعملوا لايك واشتركوا في القناة، واشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم.